السلام عليكم بنات، كيف الحال؟ كنتمنى ان الفيديو ديالي يجبركم بخير وعلى خير. 5 5، واللي عنده صباح صباح الخير، واللي عنده المساء مساء الخير كما العادة. Bon، اليوم غادي نفصل معكم الجلابه جبليه، الكتاف طايحين كما كنت وعدتكم. عاوتاني كتسقسيوني فين غبرت. الصراحة بنات انا ما كنغبرش بخاطري والله العظيم، لا غير الخدمة. هاد اليومين كنت مفتونه شوية الخدمه، البارح كنت حضارة. غادي نوريكم نبدا من الحضور قبل ما نبدا معكم في الصاله، نوريكم شنو لبست وداكشي، حيت انا صراحة كنت باغية نمشي غير خفيفه، عملت واحد جليلبه، mais الحمد لله لقات واحد النجاح كبير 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 بزاف. شوفوها وردوا عليا الخبر كيف جاتكم، واش عجبتكم او لا لا. هذه اخر création ديالي في الجلالب. من موراها غادي نوريكم collection جديدة اللي كنوجد رمضان. Donc كيما قلت لكم، collection جديدة د رمضان ديال الجلالب غادي هاد شي سيمانه هيداك ان شاء الله وتكون عندي واجدة ونوريها لكم هنايا نيت في اليوتيوب، و les détails طبعا كيكون في الانستغرام. الانستغرام ديالي دائما كتجبروه في صندوق الوصف، اللي بغى يجي عندي مرحبا. وقبل ما تبداو الفيديو عملوا subscribe، شاركوا معي في القناه، واهلا وسهلا مرحبا بكم. الناس اللي كيشوفوني اول مرة والناس حبابي اللي دائما متابعيني وكيبغيوني وكيشجعوني، كنبغيكم بزاف. Et voilà حبيباتي، دابا غادي نوريكم نبدا باختصار كيفاش وجدت راسي باش نمشي للحضور. دائما كان تقريبا هاد الخطوات: كنوجد البشرة ديالي في الاول، ال gommage وال masque والترطيب، عاديك مشيت نعمل ميك اب وصافي، هذا ما كان. وهذه الجلابه اللي قلت لكم عليها، وهذا كان ال look النهائي. ودابا ندوزو للفصاله ديالنا. Voilà البنات، donc هنايا عندي النقطة اللي غادي نبدا منها في الفصاله. هنايا العنق، غندخلو كما الجلابه عاديه. بالنسبة للقياس بنات، انا عملت قياس standard، راه انا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف القياس اللي كنعمل دائما standard في الجلالب ديالي. Donc هنا غندخل ب 8 ديال السنتيم دخله ديال العنق. هذا غنفصل دابا القدام. Donc هنا غنهبط ب 12 باش نعمل العنق ديالي. هنا غادي نشوفوا البنات بالنسبة للعرض اللي غادي نخدم به، هنايا هو العرض ديال les hanches. Les hanches انا في القياس ديالي standard كنعمل 30، غنزيد عليه بالنسبة لي انا غنزيد 3 ديال السنتيم، donc هي 33. نجي لهنا وغنعمل 33 زائد 1.5 سنتيم الخياطه، وغنعمل خط. سبحان الله، عرفتو من الصباح والسكات في الحومه، انا بديت كنسجل والفوضى بدات والطوموبيلات والروينه واللي دايز بماليطا واللي دايز. المهم ما زيدتش كثر عليكم الهضره. Donc بنات، هنا انا كندخل بالنسبة للكتفين كندخلو ب20، قياس standard هو 40 سنتيم، donc هي 20، 21 سنتيم خياطه، 21 ها هي. كنهبط انا ب3 ديال السنتيم، كنحدد نقطه، كنجي لهنا من النقطة هذه كنعمل الكتف ديالي normal عادي بحال اللي كنعمل في الجلابه ديال دائما. هنا الكتف ديالنا normal. Donc حنايا هنشوفوا السيدة بشحال بغات طيح الصدر، طيح الكتف ديالها، سمحوا لي. Donc مثلا انا بغيت نزيد على الكتف 14 سنتيم، كنجي لهنا كنزيد 14 سنتيم. وكنحدد النقطة ديالي. ما عرفتش هادشي واش كيبان في الكاميرا، المهم اذا ما كانش كيبان en tout cas انا ديك الساعة غادي نصور لكم في الورقة. donc ها هي النقطة. donc بنات ملي هبطنا هنايا زدنا 14 سنتيم كما قلت لكم، هنعملوا التركيز ديالنا. انا التركيز كنعمل فيه 30، donc 30 وغنحدد فيه نقطة. بالنسبة لقياس standard، بالنسبة اللي عندكم قياس يعني قياس normal، غتعملوا القياس ديال التركيز وتزيدوا عليه 6 ديال السنتيم، هذه قاعدة. sinon عملوا التركيز اللي بغيتو، يعني 30 شحال ما بغيتو. donc انا كنهبط كما قلت لكم 30 وحددت نقطة، ومن هنا هبط 40 سنتيم باش نعمل خط ديال الحزام. الخط ديال الحزام غنجي وغنعمل نقطة في الخط اللي كنت رسمت في الاول هنايا، ها هي. donc عندي هاد النقطة اللي هي ديال خط الحزام، وعندي هاد النقطة اللي هي ديال التركيز. كنجي وكنعمل واحد تقويصه هنايا، وهادي كنلاقيها. على كل حال انا ان شاء الله غادي نعمل لكم في الورقة باش تبان لكم اوضح اكثر. صافي، وهذا هنايا هادشي اللي فيها. وفي الكمام عاوتاني كنشبرو. donc بالنسبة للكمام البنات كتشوفوا اذا كان عندكم قياس كتعملوا الطاولة ديالكم ناقص داكشي اللي عملتوه في الكتف طايح. مثلا انا عملت 14 سنتيم، هي اللي زدتها في الكتف، هي اللي غنقصها من الطاولة ديالكم. انا هنايا الطاولة غادي تكون عندي هي 44 سنتيم. donc هنا 44 سنتيم. هنايا غادي نعملو العرض اللي عندنا في التركيز اللي كنت انا عملت 30، هو اللي غادي نعملو هنايا. 30 واحد الخياطة هي 32. والفم ديالكم الفم هي خصو يكون من 20 للفوق، donc انا هنا غادي نعمل 25. صافي، وكنقطعوها. voilà البنات، انا دابا غنشرح لكم هيدا في الورقة باش تفهموا اكثر. donc بالنسبة لهنايا عملت لكم العادي، ال patron عادي كنشبرو. دابا مثلا هنا عندنا في الكتف 20 سنتيم، هبطنا هنايا كما عارفين 3 سنتيم et tout، كنجيو لهنا كنزيدو 14 سنتيم، كنعملو خط وكنهبطو هنا كنزيد زائد 14 سنتيم. donc هنا انا هبط ب 30 سنتيم. هبط من هنا 40 سنتيم. هذا خط الحزام. جيت لخط الحزام، شفنا بعدا هنا les hanches فيهم 30 زائد 3 سنتيم هي 33 سنتيم ياكو. donc كنعمل خط من هنا فيه 33، قولوا 33 سنتيم جات هنايا. كنعملوا واحد الخط هكا. donc كنجيو للخط ديال الحزام وكنعملوا نقطة فوق هذاك الخط اللي عملنا هنايا، كنجيو وكنعملوا تقويصه هكذا. سوا كنهبطوا نيشان، سوا كتزيدوا تعملوا شوية ديال ال évasé. وهنايا الجلابه عندكم بكتاف طايح، وبالنسبة لكم كتعملوا فيه العرض ديالو هنا. donc بالنسبة للكمام البنات، نقولوا مثلا ان الطاولة ديالو مثلا 58 سنتيم ناقص 14 سنتيم اللي هي هذه، كتعطينا 44 سنتيم. كنشبروا الثوب، كنعملوا طاولة 44، نقولوا هذا هو الثوب هنا مشدود 44 سنتيم. هنا العرض ديالو 30 سنتيم بحال هنايا. والراس ديالكم نقولوا مثلا غيكون في الراس ديالكم 25 سنتيم. هنا 25 سنتيم. وهذا الكم ديالنا كنجيبوه كنلصقوه هنايا. voilà. وهيدا ساليت معكم في صاله ديال الجلابه بلديه، بقينا غير القب نسيت ما فصلت لكم شي، ولكن القب normal زعما بحال القباب كاملين بحال. اذا عندكم شي سؤال اولا استفسار اولا بغيتو ضروري نعمل لكم القب قولوها لي في les commentaires، نعمل لكم في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله يا ربي. دابا ما غنقول لكم شي غدا، ما غنقول لكم شي بعدو حيت ما عارفاش. المهم تسناو الفيديو اللي ماجي، وكنتمنى كنتمنى كنتمنى تكونوا استفدتوا vraiment من الفيديو. اللي عنده شي سؤال اولا شي اقتراح اولا ما فهمش شي حاجة يخليها لي في les commentaires، ان شاء الله نشوف les commentaires كاملين ونجاوبكم. تهلاو لي براسكم، كنبغيكم بزاف. سلام عليكم.